السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في قناتكم كوزين ام زد. اليوم ان شاء الله بغينا شي حاجه يعني نتعلموا واحد حاجه مفيده في اللغه، تعليم اللغه الاسبانيه، وفي نفس الوقت اننا نضحكوا واحد شي حاجه يعني. وبغينا يعني خديت اليوم واحد الموضوع يعني ما يكونش ان شاء الله ما يكونش ممل، هو نحاولوا ان شاء الله نتكلموا على افضل الحكم والامثله اللي متروج بها ولا مشهوره في اسبانيا. كما كتعرفوا بان الشعب الاسباني واحد الشعب ضحوك، يعني الشعب عنده نفس كاركتير، عنده نفس يعني الثقافه ديال بزاف ديال الدول العربيه، خصوصا الدول اللي كانت مستعمره من طرف الاسبان. وهذا الشيء كيخليهم بانهم عندهم ديك الروح الدعابه ديال العربي، الروح الدعابه والروح يعني الضحك، وكذلك عندهم تقريبا نفس الحكم والامثله ديال الدول العربيه. يعني كتبان اختلاف بسيط جدا، اختلاف ماشي في المعنى، كتبان اختلاف فقط في طريقه الاداء ولا طريقه القاء هذيك الحكم ولا ديك الامثله. اما هي يعني العباره ولا المغزى من ديك الحكمه كتجبر تقريبا بحال الحكم اللي كاينين في الدول العربيه. اليوم ان شاء الله غنعدلوا بعض المقارنات بين الحكم اللي كاينين في اللغه الاسبانيه، كذلك غنستغلوا هذه الفقره هذه باش نتعلموا بعض الكلمات في اللغه الاسبانيه، كذلك باش نشوفوا المعاني ديالها واش عندها تقريبا عند واحد المقارنه، واش عندها نفس التاثير ولا نفس الحكمه اللي عند يعني اللي كاينه في الامثله والحكم اللي كاين في اللغه يعني في الدول العربيه. المهم نبدا لكم باول حكمه، زعما هذه زعما بغيت زعما تعمدت نبدا بها هي الاوليه، حتى هذه اللي قتلتني بالضحك. يعني عندها واحد الواقعيه، عندها واحد زعما واحد المثل رائع جدا كيقول Dios mío, quítame lo pobre, que lo feo me lo quita el dinero. يعني الترجمه ديالها الحرفيه كتقول يا ربي اجعلني غنيا فقبح وجهي سيزيله المال، بحال هكذا. ولكن هي باللغه الاسبانيه كتجي بواحد الطريقه يعني واعره. يعني باللغه الاسبانيه كيقول Dios mío, quítame lo pobre, que lo feo si me lo quita con el dinero. جزء المثل الثاني كيقول a caballo regalado no le merece el dentado. يعني كيقول لك الحصان المهدى ما تدققش في السنان ديالو، في الاسنان ديالو. كيقول لك مثلا زعما اذا عطى لك شي واحد الحصان هديه ما تبقاش تشوف له في السنان ديالو. نورمال حنا كنبقاو نشوفوا، يمكن بغيت انت تشري شي حاجه مثلا شي حصان ولا شي حاجه ولا شي ماشيه، كتشوف لها في السنان ديالها باش تعرف مثلا شحال العمر ديالها، ومثلا واش فيها شي عيوب ولا شي حاجه. يعني كيقول لك مثلا اذا عطى لك شي واحد الحصان ما تشوفلوش في السنان ديالو، على عباره عن انك تفقد واش صالح ولا ما صالحش، قول بسم الله وشد الهديه. هذا المثل كذلك هذا مشهور في الدول العربيه، كيقول لك ديمي كون كينانداس تيري كينيريس، قل لي مع من كنمشي نقول لك شكون نتايا. هذا معروف، هذا كتسمع في ماتشراح، يعني عارفين المعنى ديالو. المثل الثالث كيقول ليبروس يانيوس افيني لومبري سابيو، يقول لك زعما الكتب والسنين تجعل الرجل حكيما. هذه حقا حنا كنقولوها في الدارجه ديالنا، كنقولوا لي سبقك بليله سبقك بحيله. هذه فقط حنا كناخذوا حنايا واحد المقطع، يعني عيب الايام عيب السنين، ولكن هما كيركزوا حتى السنين. يعني يقدر كاين يقول سبقك في السنين ولكن المعرفه ديالو مسكين ما عندوش شي خبره، ما عندوش شي معرفه. هنا كيقول لك زعما بان الكتب يعني يقول لك يقرا وكبير في السن، يعني كدي خبره ومعرفه بجوج بهم. يعني كتبر بزاف ديال الامثله الاسبانيه كتختلف غير في هذا الشكل في الامثله العربيه. حنا دائما كتبر مثلا بحال المثل هذا قلنا في الاخر، حنا دائما ما كنحملوش القرايه، ما كنحملوش الكتاب، يعني الكتب زولناها وخلينا غير السنين. علاه كنقولوا حنا اللي سبقك بليله سبقك بحيله، يعني ركزنا على السنين، ولكن كتبه ما عندناش معاهم. هما كيقدسوا بزاف القرايه ويعني المعرفه وزائد الخبره اللي كتكتسبها مع مرور السنين. كذلك واحد المثل مشهور عندهم كيقول لك بيرو لادرادور بوكو مورديدور، كيقول لك مثلا الكلب الله يعزكم اللي كينبح بزاف ما كيعطش، كيكون نادرا ما كيعط. حنا اغلبيه كنقولوا الكلب الله يعزكم، كنقولوا الكلب كينبح يحدى دار سيدو، ولكن هما تو عندهم واحد الطريقه باش كيقول يعني هذه حقا كتبان يا خو اللي فيه الهضره بزاف وفيه الفهمات، هذا كتجبروه يعني كيهضر ولكن ما كيعدلش فعل الهضره، ولكن الفعل ما كيعدلش. في العكس كتجبر يا خو اللي ما كيهضرش كيعدل اكثر من ديك اللي كيهضر. مثل اخر كيقول ماس بالي باخارو لا مانو كي 100 بولاندو. حنا كنقولوا المثل ديالنا كنقولوا هنايا
بحال هذا كتقول يعني عصفور في اليد احسن من 10 على الشجره. هما كيقولوا لا، كيقول مثلا واحد في اليد احسن من 10 كيطيروا. كاين واحد المثل اخر عاود مشهور عندهم كيقول لك المال تيمبو بوينا كارا، زعما للطقس الممطر وجه جميل. يعني هو واخا واحد النهار سيء ولكن عنده واحد الايجابيه، هو ان مثلا الشتاء كطيح، يعني الشتاء كطيح يعني بالشتاء يعني كنشربوا حنايا كيتسقى الغرس والزرع والماشيه وكل شيء. مثل اخر كيقول لك مالا يربا نونكا مويري، يعني كيقول لك النبات الدار لا يموت. هذه حقا كتبان مع الناس اللي كنلاحظوا بان اللي كيموتوا الناس المساكن كيموتوا على الناس اللي طيبين، اما ديك الاشرار اللي يعني الاشرار ولا ديك الناس اللي منيدين بالبلا في البلاد ولا منيدين بالبلا في المدينه كتجبرهم دائما عايشين، كيموتوا هذيك الناس الطيبين اللي يعني اللي كيبغيو الاحسان كيبغيو الصلح للناس. كاين واحد المثل كيقول لك دامي بان يديمي طونطو، كيقول لك زعما اعطيني عين اكل وعيط لي ان شاء الله، عيط لي اللي بغيتي، عيط لي طرحمه كذا بغيتي. هذا بحال واحد المثل ديالنا العربي كيقول لك اعطيني اللحم والله يعطيني العوار. هذيك القصه اللي كتعرفوها، القصه بان كيقول له بدا كيلح على الضيف ديالو لا كل جزر حسن، كل جزر حسن يصحح لك النظر، كل جزر حسن خلي اللحم، كل جزر حسن. وفي الاخر قال له اسيدي خليني ما خصني بو جزر، خلي يعطيني اللحم والله يعطيني العوار. هي هذه. كاين واحد المثل يقول كذلك كيقول اديوس روغاندو كون الماثو داندو، يعني الترجمه ديالها الحرفيه كيقول لك زعما ادعوا الله وانت تكسر الصخور، يعني ما تبقاش انت جالس في الدار كتدعي الله يا ربي يعطيني يا ربي يعطيني وانت عاد رجل على رجل في الدار وما كنعمل حتى شي حاجه. بحال كيقول لك حنا في الدارجه ديالنا كنقولوا يا عبدي سبب وانا نعينك. هي هذه كيقول لك زعما انت ما تبقاش جالس وكتسنى ربي يرزقك، خصك انت تدعي الله. بحال كيقول لك تدعي الله وانت كتهرس الحجار. يقول لك اديوس روغاندو كون الماثو داندو، كون انت كتطلب الله وانت كتهرس، ماشي كتطلب الله وانت ناعس. كاين واحد المثل اخر كيقول كين نو تيني بيرغوينتا بنتا خاجيبه، هذه عنده فيها الحق. هذه كيقول لك زعما الترجمه ديالها الحرفيه يعني باللغه العربيه كيقول لك من لا حياء له تحسب ميزه له، يعني بحال يقول لك مثلا شي واحد مثلا ما كيحشمش يا اخي. كتجبر بزاف الناس خصوصا في هذه القضيه ديال اليوتيوب، كتجبر شحال الناس مثلا عندهم مواهب، عندهم ما يعطيو وعندهم شي حاجه نقيه وهذا وما كيطلعوش في اليوتيوب. كتجبر يا خو ولكن اذا عمل شي حاجه ماشي مخله للادب يقدر يطلع احسن، يعني ولكن هو كيتفادى ديك يعني كيحشم، ما كيبغيش يعمل شي حاجه مخله للاداب ولا شي حاجه ماشي مزيانه باش لماذا؟ لانه كيحشم. في العكس كتجبر يا خو مثلا ما عندوش المعرفه مره ما كيحشمش، كيقوم بهذاك العمل ديك المخل للادب كيصدق بوم كيتشهر وكيطلع. كاين بزاف في الحياه ديالنا اليوميه كنشوفوا بزاف ديال الناس كيوقع لهم هيدا اخر ما كيحشمش كيطلع يعني كيطلع دغيا كيتشهر دغيا. كاين واحد المثل اخر كيقول بيبر كوم ميديدا الارغا لا فيدا، زعما الشرب كيقصد لك الشرب يعني شرب الخمر، يعني كما كيعدلوا كيقولوها راسهم زعما كيقول زعما ملي كتشرب انتينا كون ميديدا يعني بالقياس، ملي كتشرب بالقياس يعني كتطول الحياه ديالك. يعني شنو كيقصد لك؟ يعني كيقول لك زعما اذا شربتي بزاف تقدر انت تمشي سكران في الطريق هيدا تجي شي طوموبيل تضربك، يعني كتقصر الحياه ديالك، يعني تطيح في شي موطا يوقع لك اي حاجه. ولكن ملي كتشرب بالقياس يعني كتطول الحياه ديالك. حنا القصه هذه بحال كنقولوا حنا ديك مثلا مشهور كنقولوا حنا كل اقيس. هذا كنت ما كنعرفوا هذه القصه ديال الذئب، قصه الذئب واللقلق. هذاك كان الذئب دخل في شي حجر وبدا كياكل وشنو اسمه اللقلق كيقول له كل اقيس يعني كيقصد له زعما كل اقيس واش تقدر تخرج. في الاخر الثعلب كلا وما قدرش انه يخرج بسبب كرشو تنفخت بالماكله، ما قدرش انه يخرج. قال له اللقلق شفت انا قلت لك كل اقيس. هي هذه المعنى ديال يعني تقريبا بحال عندهم نفس المعنى باللغه العربيه. كاين واحد مثال اخر كيقول ساباتو كي ابريتا اوترو سيلوميتا، يعني كيقول لك تينا يا خويا الصباط، يعني مثلا اذا تينا جالك الصباط مزيار يعني واحد اخر غيجي له هو هذاك. هذه بزاف هذه كتعطي واحد المعنى يعني بزاف ديال الحاجات في الحياه ديالنا اليوميه. يعني تقدر تينا واحد الحاجه ما تعطيلكش ولكن يا اخر تعطي له مثلا. تقدر تينا مثلا ما تجيش قدك انت ماشي ضروري في اللباس، ولكن مثلا تقدر شي حاجه مثلا ما تناسبكش ولا ما تعطيش فيها انت ولكن واحد اخر يعطي فيها. هذا واحد مثل واعر، هذا عجبني هذا المثل هذا كيقول لك البيث
بور لا بوكا مواري، كيقول لك زعما الحوت من الفم يموت. بحال كنقولوا حنايا بالدرجه ديالنا كنقولوا مثلا الحوت اللي كتبقى دقمه مسدود ما كتحصلش في الصناره. هذه حقا يا اخو بزاف الناس كيخرج عليهم الفم. يعني المعنى ديالها في الاسبانيه كيقول لك زعما الحوته دائما كتموت دقمه، يعني كتشوف الطعم كتمشي داكلو كتحصل عند الصياد، يعني السبب الموت ديالها هو دقمه. كذلك كتجبر في الحياه اليوميه كنجبروا بزاف ديال الناس حقا الدقم ديالهم هو اللي كيخرج عليهم، يعني كيبقاو يقولوا شي كلام شحال من واحد خرج عليه فمو خرج عليه. وكيف كنقولوا حنايا كنقولوا مثلا الحوت اللي كيبقى دقمو مسدود ما كيحصلش عند الصياد. هي هذه يعني يا خوش اللي كيبقى دقمو يا خو مسدود يعني ما كيبقاش يفتح دقمو في اي حاجه، يبدا يفتح دقمو في اي حاجه ماشي شغلو ولا شي حاجه، يعني دائما كيبقى امن، يعني كيوقع له حتى شي حاجه. اما اللي كيفتح دقمو بزاف دائما كيوقع له كيجي له واحد النهار انه كيفلط شي هضره وكيجيبها في راسو. كاين واحد المثل اخر كيقول لك ان كاسا ديال خابونيرو كاين نو كاي الريزبالا، يعني كيقول لك في الدار ديال صاحب الصابون ولا بائع الصابون اذا ما طيحتيش غادي تزلق. يعني بحال الحمام مثلا، الحمام اذا دخلتي الحمام اذا ما زعقليش غادي طاح. حنا في المثل ديالنا المغربي كنقولوا واحد مثلا يعني قريب ليلو كنقولوا حنايا يعني اللي كيحشي راسو في النخاله كينقبوه الدجاج. هما زادوا له حاجه يعني كيقول لك بحال مثلا يعني اللي حشى راسو في النخاله يقدر يطلع الدجاج يعني ما ينقبوهش ولا ما يشوفوهش باش ينقبوه يعني هذا، ولكن حتى اذا طلع راسو من النخاله وما نقبوهاش الجداد يعني وجهه كامل غيخرج من النخاله. بحال هذا في الاسباني كيقول لك زعما اذا دخلتي في شي مشاكل يعني غيوقع لك شي مشكل، اذا ما نقبوكش الجداد عاد طلع وجهك عامر بالنخاله. كذلك كيقول لك زعما كاسا الخابونيرو سينو كاين نو كاي اللي ما كيطيحش كيزهق، يعني فيك. هذا المثل واعر هذا لا على النساء كيقول لك موخير كومبيرو نو لا كيرو، كيقول لك زعما المراه التي تكثر ولكن لا اريدها. موخير كومبيرو زعما هي ولكن بيرو هي ولكن، بحال كنقولوا مثلا حنا كنقول ايه مزيونه ولكن هذيك المره اللي كتقدموا ساعه ايه مزيان عجبتني، ولكن هذيك المره اللي زعما كيقول لك المره اللي تكثر ولكن لا اريدها كيقول لك موخير كومبيرو نو لا كيرو. كاين مثلا كذلك كيقول جو ماندو اميغاتو ايميغاتو ماندا اسورابو، يعني انا كنسخر القط ديالي والقط ديالي كيسخر الزنيطه ديالو. حنا كذلك كنقولوها في الدرجه ديالنا كنقولوها بزاف الله يعزكم كنقولوا كنسخر الحمار والحمار كيسخر ابنه. بحال هذا المثل ديالنا ملي كتسخر شي واحد كتقول له مثلا مشي سخر لي مشي جيب لي شي حاجه هو كيشد يمشي كيتعدى على شي واحد صغير منه كيقول له اجي كيشدو كيبغي يسخر يعني ما كيعجز هو كيسخر شي واحد اخر. هي اللي كتقول له هذا المثل كتقول له انا سخرت لك الا كنتي كتسخر واحد اخر بحال هكا، يعني دينا كتسخر الحمار والحمار كيسخر ولده. كاين واحد المثل كذلك كيقول انيميغو كي ويي بوينتي دي بلاتا، يعني العدو اللي متسانس انه كيهرب من الحرب دائما كيعدل جسور من النحاس، يعني دائما كيعدل الجسر من النحاس كيخاف عندك ملي يكون هارب من العدو ان الجسر يتهرس ويعدل فيه وما يقدرش انه يهرب ويحصل. دائما كتجبر ياخذ اللي كيخاف ولا ياخذ ما عندوش الشجاعه كتجبر دائما كيعدل الاحتياط ديالو من اجل الهروب. كاين واحد مثلا معروف كذلك كيقول لا مونا او كيبيستا دي سيدا مونا سكيدا، يعني القرده واخا تلبس الحرير كتبقى قرده. كاين شي مثل مغربي كي مشابه لهذا المثل هذا كنتمنى انكم تخليوه لي في صندوق التعليقات لاني نسيته بالضبط. كذلك واحد المثل كيقول كل بريغا وفيه نينغونو موسترا اليغريا، يعني ياخذ الكرش ديالو خاويه حتى واحد ما يعبر على السعاده ديالو. كتبان مثلا في بزاف ديال الدول الفقيره كتبان مثلا الناس مساكن ما عندهمش ما ياكلوا ما يشربوا هذا وجهات كتلح عليهم انهم يظهروا بانهم سعداء وبين في الكاميرا بانك سعيد وبانك بطبيعه الحال ما يظهرش بانه سعيد، ما يظهرش عليه السعاده. لماذا؟ لانه جيعان ما يظهرش السعاده. فهذا المثل كيقول كل بريغا فيها نينغونو موسترا اليغريا، حتى واحد ما كيظهر السعاده. كاين واحد المثل كيقول عاود لا سويرتي دي لا فيا لا غوابا لو ديسيا، كيقول لك زعما الزهر اللي كيكون عند قبيحه الوجه كتمناه جميله الوجه. بحال مثلا كتجبر بزاف
مثلا شي وحده بنت، مثلا شي وحده ما عطالهاش ربي حقها من الجمال، كتجبرها مثلا ربي سهل لها تزوجت بشي سيد غني اللي يقرا اي واحد يتمناه، كتجبر يقرا، كتعتبر راسها مزيونه، كتبدا تقول يا ريت كنت انا في بوطعه، شو على زهر عندها، شو على زهر عندها، شوف ربي سبحان الله ما ماشي مزيونه، وربي عطى رزق الراجل كيف داير كيف داير كيف داير. انا نتمنى هذا خصو زعما بحال لانه يعني مناسب ليها هي كان بكونها مزيونه، ماشي اللي هي حيت هي قبيحه حيت ما كتستحقوش بحال زعما هذا ما كتستحقوش. لهذا كيقول المثل كيقول لك لا سوارتي ديال لا فيا لا غوابا لو ديسير، يعني الزهر اللي كيكون عندي اخرى اللي قبيحه كتمناه هي اخرى اللي مزيونه. ما خواتي اذا كان شي حكم وامثله اخرى ما ذكرتهمش في هذا الفيديو كنتمنى انكم تخليهم لي في صندوق الوصف، شي مثلا نسيتو شي حاجه نسيتها تخليوها لي في صندوق الوصف. كنتمنى الفيديو يعجبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنساوش تسجلوا اشتركوا.